عليكم فيديو جديد. اليوم بغيت نهضر لكم على السر. اي واحد عنده في حياته سر، كيفاش انت ما قدرتيش تحافظ على السر بينك وبين راسك؟ لسانك ما بغاش يحافظ لك على السر وكتلوم شخص اخر اللي عاودتي ليه داك السر. حقا راه قال لي سر كبير، هذاك البير راه كيشرب منه كلشي، هذاك البير كيسقي منه كلشي، اكيد خبار كيسمع كلشي. تعلموا تحافظوا على سركم. انا التجارب واخا باقا بعلوكه، ولكن التجارب ديال الحياة علمتني ما نعاودش سري، علمتني سري بقى مع راسي. ربي عطاني واحد الجمالية اللي هي سميتها الطبيعه. سير قدام البحر بقى تعاود البحر، موجة دي موجة وسرك كيغرق، وسرك كيغرق في الاعماق ديال البحر. تعلموا ما تعاودوش السر ديالكم، كون اكيد حيت انت ما قدرتي.